كبيرة يا اختي، ما يطلقوا والو، ما هم يطلقوا سر حجابي سر سعادتي، ما هم يطلقوا المؤمنة بقضاء الله، ما هم يطلقوا مريولاتي، ما هم يطلقوا مريولاتي 14، ما هم يطلقوا مريولاتي 31. يبغوا كلش حاجة فيها ثقبه مدورة يعشقوها. من الاخير حماره وخذاوها الحمير وخذاوهم هما دايرين عليك فكرة مقوده. هو كاع يدي كيما جابتك امك يقول لك انت باينة عندك passé مقود. يا خويا انا هذا وين ولدتني مو، هذا وين قطعوا لي السرة، انت اول واحد رمتني في الدنيا اللي عندك passé مقود في كرش امك، كنتي تخوني فيا مع المسارين. واو شاكين شاكين، اللهم صيدي كما يحلو لك.